الحاج عنده جوج ولاد، سي سعيد والكرت. سي سعيد الله يعمرها دار، خدمته متقونه، ولا دار شي خدمة كيغيزها، والناس ديال الدوار تا هما كيتيقوا فيه. ولكن الكرت contraire، خدمته ناقصه، ولا دار شي خدمة ما كيغيزهاش، ومولين الدوار تا هما ما كيتيقوش فيه. الحاج هو شيخ القبيلة، ومالين الدوار جاو عنده وقالوا ليه: الحاج، حنا غدا ولا بعد غدا تموت، خصك تعين لينا شي واحد اللي غنعرفوه غيكون هو الخليفة ديالك. الحاج عارف موالين القبيلة كيتيقوا في السي سعيد، قال لي: مودي ما غنلقاش محسن من السي سعيد. ومالين القبيلة تا هما وافقوا. قال لهم: ولكن بشرط، بغيت نجربو في واحد الخدمه، الا نجح فيها غيكون هو الخليفة ديالي. قالوا لي متفقين. هو يعيط على السي سعيد: وا سي سعيد، تعال. مشى السي سعيد جلس. قال ليه: شوف ولدي، عرفتي هذيك البحيرة اللي عندي في البلاد؟ قال لي: هي هبا البحيرة ديالنا. قال لي: نعم. قال لي: عرفتي موالين الدوار باللي راه كيوردوا منها البقار وكيشربوا منها وكيسقيو منها وكيعوموا فيها الدراري، وهذيك البحيرة ولدي هي عصب الحياة في الدوار؟ قال لي: هي هبا. قال لي: وعرفتي يا ولدي باللي هذيك البحيرة حنا كل الصباح ملي كنفيقوا كنمشيو نطلعوا عليها كنلقاو نفافخ طالعين. حنا ولدي ما عرفناش شكون كيجي ليها في الليل، كيهود القاع، كيقلب فين ما لقى شي وسخ، كيربط فيه حبل وكيطلعوا الفوق، كينفخ نفاخه وكيربطها فيه باش كتبقى بحال l'indicateur، بحال العلامة على ان هنا كاين الوسخ. هاد السيد ولدي حنا ما عارفينوش، ولكن عارفينو كيدير خدمة زوينة لينا، وما بغيناش نعرفوه شكون، خليه مدايرها لي وجه الله. انت وليدي دابا بغيتك تولي دير الخدمة اللي كيديروا مالين الدوار، كينقيو ديك البحيره. donc غتولي ولدي كل صباح غتمشي غتلقى النفافخ طالعين، غادي تشد في النفاخه وتهود مع الحبل حتى تلقى الوسخ، غتهزو تخرجو تلوحو على برا وتنقي لينا البحيرة باش نبقاو نوردو منها البهايم ونشربو منها. هذاك الشيء اللي كيدير السي سعيد، كل صباح كيمشي كيهود البحيره، كيكمش في النفاخه، يهود مع الحبل تا لتحت، كيلقى الوسخ كيهزو كيخرجو يحطو في الجنب. ملي كيكمل كيهز داكشي في الكارو وكيديه يلوحو بعيد. والبحيره زوينة ونقيه ومالين الدوار ناشطين وكل شيء ناشط. حتى لواحد النهار خايف يقوم مالين الدوار على خبر وفاة سي سعيد. سي سعيد مات الله يرحمه، وجاو مالين الدوار كيعزيو في الحاج، وهما كيعزيو فيه مشطونين. قالوا لي: والحاج، عارفينك بقى فيك سي سعيد، ولكن راه ضروري خاصك تعين لينا شي واحد اللي غيكون الخليفة ديالك. الحاج عارف ما كيتيقوش في الكرت، ولكن قال غن tenter la chance، وقال لهم: شوفوا، بغيتكم تعطيو الكرت فرصه. وعيط على الكرت جلس، قال لي: شوف الكرت، شتي الخدمة اللي كان كيدير خوك السي سعيد؟ قال لي: يا با. قال لي: يا ولدي بغيتك ديرها، وإلا درتيها ونجحتي فيها غتكون انت هو الخليفة ديالي. وافق الكرت ولكن بشرط. قال لهم: انا ما نمشيش للبحيره بنهار، نحكر البحيرة بنهار كيكون الماء سخون وكذا، والدراري كيعوموا، البقر كيورد. قالوا لي: جاتك، سير الوقت اللي بغيتي. قال لهم: انا غنمشي بالليل. سي سعيد كينتظر حتى كينعسوا القبيلة كاملين، كينعس الحاج، وعاد كيهود البحيره، كيدير خدمته وكيرجع في حالاته. وبقى على هذا الحال سيمانه وجوج وثلاثة وشهر وجوج وثلاثه. واحد شوية مالين الدوار بداو كيحسوا بالناموس كثر في القريه، وشوية بدات الريحة خايبة كتطلع من البحيره، وشوية البقر ما بقاش بغى يورد، وشوية الدراري ما قدروش بقاو يعوموا في البحيره. وهنا وهما يمشيو عند الحاج كيجريو: والحاج، راه شي حاجة ما هياش في ديك البحيره. الحاج لبس بوطو ودار ادوات الغطس وهود البحيرة هو والناس ديال القبيله. وهنا الاخوان المفاجاه، الحاج ملي هود القاع ديال البحيرة كيلقى زباله، كيلقى زبالة بركاصه كبيرة ديال الزبل تما، ودوك القنانب طايحين ودوك النفافخ مفرقعين وطايحين. الحاج. عرف باللي الكرد كان كيدير خدمة ناقصه. الكرد اش كان كيدير؟ كان كيمشي تما كيدي معاه واحد العصا مضيها وكيمشي النفافخ وكيبقى الكرت عا كيطردق في النفافخ، والنفافخ كيهودوا بحبولتهم لتحت، والناس ديال الدوار ملي كيفيقوا الصباح كتبان لهم البحيرة راه نقية، هي راه من الفوق كتبان نقية، ولكن راه خامجه من التحت. صحيبي، واش انت من الناس اللي كيخدموا كيديروا خدمة ديال السي سعيد، ولا انت بحالك بحال الكرت كدير خدمة الكرت جالس عا كطردك؟ النفاخه ولا النفافخ وهما العوارض اللي كيخرجهم لينا le corps ديالنا، الجسم ديالنا، باش يقول لنا راه واحد المشكل كاين لداخل. مثال، انا كنعيش stress كبير في الخدمة، stress كبير في الخدمة، كيتزاد ليا الوزن، انا كنوزن 70 كنولي 80 90 100، ولكن انا في عوض ما نمشي نخدم على le stress، لان هو داك الوسخ اللي في القاع ديال الضايع، كنمشي نخدم على العارض اللي هو النفاخه. شنو كندير؟ كنمشي ندير sport، حقا حيد اللحم، حقا كل الحوت، حقا كل الخضرة، حقا حيد هادي، حقا زيد هادي، كيقدر الوزن يهبط شوية، يطلع شوية، يطلع شوية، يطلع، حتى كيتزاد الوزن بزاف. لانني علاش ما خدمتش على السبب، خدمت على العارض، طردقت النفاخ. كيجينا بزاف بعض المرات في الحياة شي شعور دفين. انسان مثلا مجوج وطلق، ما تفاهمش مع السيدة ولا ما تفاهمتش معاه، طلقوا، ما كيدوز سيمانه ولا جوج كيعاود ثاني يقلب على حد اخر وكيتزوج، كيدوز معاه واحد المدة طلق، عاود ثاني كيتطابق مع الاخر، ونفس الشيء كيتعاود. وانا نقول لك غيبقاو يجيوك نفس الاشخاص هما اللي كطيح معاهم وكتعيش معاهم نفس التجربة وكيطلع لك معاهم نفس الشعور، لانه ما غير نفافخ. وطالما انك صديقي كتمديها غير في النفاخه وما هودتيش لتحت للشعور المدفون، ما عمر العلاقة ما غادا تكاد. شوف، الشعور بالوحدة راه تقدر تكون مدور بك 1000 ديال الناس وتحس بانك وحيدا. عندي لك واحد الدورة تدريبية المدة ديالها نهار، غتكون في مجموعة ديال الدول، في مجموعة ديال المدن، غنحطوا التواريخ في le site ديالنا وفي الصفحة ديال الفيسبوك والانستغرام والتيك توك، غنمشيو دقه دقه، كل مرة غادي نحطوا دولة والتاريخ والشخص اللي غيكون مكلف بالتسجيل ب les inscriptions. في هاد الدورة اللي المدة ديالها نهار، اشنو غتستافد؟ شنو هي النفاخ؟ شنو هما العوارض اللي كيخرجوا لك في حياتك صديقي؟ شنو هو الخيط؟ شنو هما الروابط اللي كيوصلونا؟ لاش كيوصلونا؟ الاحساس المدفون اللي هو داك الوسخ اللي كاين في الضايا، يعني في ال lac. كيفاش ننظف هذاك الوسخ اللي كاين في ال lac؟ يعني كيفاش ننظفو؟ راه ماشي حاجة مادية غتجيب ليها باله وتهزها وتلوحها، لا، التنظيف كيجي عن طريق التقبل، والتقبل كيعطينا تحرر. تحرر مناش؟ حيت كل شعور مدفون كيكون شاد معاه جزء من الطاقة ديالك، une portion de votre énergie vitale، كتكون capturée، كتكون مسجونه بهذاك الشعور المدفون، l'émotion enfouie ولا le sentiment enfoui. Donc حنا غنوصلوا الشعور نتقبلوه باش نتحروا ونحروا الطاقة ديالنا. شحال من واحد كيكون غير جالس ما كيخدم ما كيردم، ولكن حاس براسو essoufflé، سخفان ديما، الطاقة فين مشات؟ هو ما كيدير حتى حاجة. عندك صديقي بزاف ديال المشاعر المدفونه اللي كل شعور منها شاد لك جزء من الطاقة، ولهذا انت ما كتستافدش من ديك الطاقة. الهدف ديالنا الاسمى هو اننا نوصلوك الى عيش اللحظة، vivre le moment présent. يولي le passé بالنسبة لك مجرد ماضي، صور بدون مشاعر، وديك المشاعر تقبلتيها ما كتبقاش تاثر عليك. والمستقبل كيولي مستقبل bien tracé، كيولي bien tracé وحاط الهدف ديالك، ولكن انت كتخدم على كل حاجة كتقدر تخدم عليها هذاك النهار. donc ما كتستريسيش على داك اللي غيدار غدا ولا بعد غدا. هذا هو عيش اللحظه، vivre le moment présent. هاد الطريقة طورتها انا بيدي ب les formations اللي درت في la PNL، في l'hypnose، وخرجت ce qu'on appelle stimulus 3C. Stimulus 3C هو la mécanique de changement، ميكانيك التغيير. باغي نمشي من هنا، باغي نوصل هنا، الطريق اللي غندوز منها و les équipements اللي خصهم يكونوا عندي باش نوصل للهدف ديالي بطريقة سهلة وانا مرتاح. وهنا غتولي عيش حياتك، ما غتبقاش في la survie، mais غتولي في la vie، la vraie vie. يلا غادي نحطوا لكم كما قلت لكم الدول والمدن والتواريخ غيجيو au fur et à mesure، والقاكم ان شاء الله في شي سويعه لوز على هادي. يلا السلام عليكم.